فلما فتحنا البوكس مرة كان حلو. كنت عن جد متمنية يكون اسمي عند أريج. أنت لازم تكملي حياتك ترضي بأي شيء وما تاخذي هيك قرار. اسمي أريج الرويلي، سعودية، مصممة أزياء وستايلست. أنا جداً فخورة باللي أنا وصلت فيه صراحة. أريج شكلها شخصيتها كتير قوية وحبيت قناعاتها. المجتمع والناس كانوا جداً قاسيين بسبب إني أم عزبة البنت، هي اللي خلتني الحين هنا. بنتي سما لا هي حياتي كلها الحين. أقول لها إنه إن شاء الله أكون الأم اللي تستاهلينها. عشان هذا الشيء صار لي أنا، فأنا إنسانة ناقصة، which is أكيد هذا مو حقيقي. كتير الحكي اللي هلا عم تحكي أريج عم حس فيه أو عم برجع أتذكر أني مريت فيه تماماً. في البداية صدقته ومرة ضايقني وكنت جداً مكتئبة. أكيد في صبايا كتير عم يمرقوا بنفس المرحلة، وكتير حلو إنه نشوف أريج ونتعلم منها أشياء كتيرة. أنا اللي سويته إنه أول شيء أثبت لنفسي إنه أنا قد هذا الشيء، إنه أنا أقدر أكون إنسانة قوية. أنا مرأة، أنا أم، أنا أخت، أنا نص المجتمع، أنا إذا مو المجتمع كله. في نهاية اليوم اللي أبغى أقول إنه أنت تقدرين تسوين اللي تبغينه لو تبغين. عن جد برافو عليها. أحب أقول للناس اللي قالوا إنه أنا ضعيفة أو مسكينة، لو هذا الشيء حقيقي زي ما أنتم قلتوا أنا اليوم ما كنت حكون هنا. حلو إنه أريج ما حبيت تعيش دور المسكينة أو تكون الضحية، بالعكس حسيت هذا الشيء شجع أنها تكون أحسن للمستقبل. عن جد ما بقى في انطر أكثر من هيك، لازم نروح شوف أريج. يلا صبايا تعالوا معي. أريج كنت عم بسمع كل شيء عم تحكي، كيفك؟ كانت مفاجأة في نفس الوقت لما قالت لي قاعدة أسمع قصتك اللي هو لا تمزحين. أول شيء بدي بلش فيه إنه عن جد الله يخلي لك بنتك يا رب. حبيبتي الله يحفظك إن شاء الله. كنت كتير محمسة إني شاركها قصتي، حتى حسسها إنه أنا كمان مريت بالشيء اللي هي مريت فيه. أول فترة كان، وخصوصا إنه انفصالي كان على السوشيال ميديا، فكتير ناس كان عندها ردة فعل إنه لا ما فيك تعملي هيك شيء، أنت لازم تكوني تكملي حياتك ترضي بأي شيء وما تاخذي هيك قرار. بقول لها أنت من جدك صار لك نفس الشيء، وارجع احكيها انا تقول لي انت كمان، اقول لها ايوه انت كمان. فصدمتي كانت انه مو تعاطفهم، ما كان تعاطف. هذا اللي انا كان بالعكس، كان في تجريح. نحن فعلا او وضح للصبايا اللي عم بيتابعونا انه نحن ما عم نشجع على الطلاق، بس نحن عم نشجع البنت تكون قد القرار اللي هي عملته، او تكون واثقه بنفسها تعمل الشيء اللي عن جد بيسعدها من جوا. حقيقي تكون قد حالها، تكون قد قرارها، لانه ما في احد يبغى التعاسه نفسه. فانت كمان هذا الشيء هذا يخليني اشوفك مثل اعلى، قدوه. عرفتي؟ انا حكمت عليها من قبل ما اقعد معاها ولا شيء، بس ما كنت اعرف انه عندها هذه المشكله من كثر ما شفت ثقتها بنفسها صراحه. نحن كلاتنا بنمر بنفس الظروف، ما في فرق، بالعكس الشيء اللي انا وانت بدنا نوصله انه البنت تكون قويه، تكون قد حالها وما تفك ما تحصر حالها بالباكس، تطلع منه، تفكر، تشوف شو فيها تعمل، تشوف عن جد سعادتها هي وين، وبعدين الناس حيقتنعوا وكل شيء حيتغير حواليك. حبيبي انت قدها، لا تخافين من اي شيء، انت فعلا قدها. نحن قدها فعلا نحن قدها. طيب أريج، بما أنه كنا عم نحكي بمواضيع كتير جدية، حبيت إنه ننتقل للبيوتي روم. مثل ما شايفة ألوان البينك، الأبيض، وأهم شيء الميك اب. تعرفين الغرفة تشبهك حياتي. ثانك يو. فحبيت إنه نحكي عن الميك اب. شو بيعني لك الميك اب؟ ناودي صراحة هالأيام مرة لي كثير، ما أقدر أطلع من غير ميك اب. أتوقع مو بس أنا، كلنا الحين أحس لو ما حطينا بيكون في شيء ناقص. طيب بدي أسألك شو الأشياء اللي ما بتطلعي بدونها؟ ما أقدر أطلع من غير روج. عن جد؟ أيوة. بس وإيش أحب، أنا نفسي أتعلم الآيلاينر. عشان أنا ما أعرف أسوي لنفسي صراحة، هذا أكثر شيء ونفسي من زمان أتعلمه. لما أحط أسوي شوارع هنا. عن جد؟ مالك معودة؟ ما أعرف، مو أنا معودة، ما أعرف عيني، ما أحس إني أعرف لها. عرفتي؟ طب هلا بتجي الميك اب ارتست ونشوفون عليك. وينها؟ يلا. أوكي يلا.
في عنا الايلاينر من مجموعة رولر، كتير سهل الاستخدام. كمان بهالمجموعة في مسكارا تاخد العقل. بحس خلاص العيون هذا كل شيء مهم لقلبي حقيقي. كيف احلى الاسمك ولا الارفع؟ الاسمك فاينل. بحس اذا حطيتي ايلاينر وماسكارا بيصبح عندك البلاش، والبلاش المفضل عندي هو الكوراليستا. كذا ام جلوينج، احس ام جلوينج عرفتي؟ مره عجبني كثير. هلا منت حتجي وتعملنا الاي براوز تخبرنا كل السيكريت. الله منا. رمضان كريم. رمضان كريم. هاي علينا منت. وعليك حبيبتي. عاملين ايه؟ الحمد لله. كيف كله تمام؟ منت بمناسبة رمضان أيوة. سمعت انه بنفت عاملين مبادرة كثير حلوة. بصراحة انت ايه بس عارفة يعني، بس هو فعلا ده حقيقي عشان عندنا حاجة اسمها Days of Our Lights Kit، ودي هايلايت كيت تحفة للإضاءة ولمعة الوجه. يعني نحن بدون سبب بنشتري ميك اب. غير الهايلايترز الموجودين ب Days of Our Lights Kit، كمان حبيت المبادرة اللي عملوها لدعم الجمعيات النسائية. سمعت حواجب، قلت لازم اخش اشوف وانا قاعده ماشيه في البيت في كلمه حواجب. تعالي أنا. قلت كده عايزه ايه بقى نظبطك ايه النهارده. اشوفك. بص الحواجب مليانه بس انا محتاجه تاتش كده معين. اكيد حقتك. هستعمل الكبراو كريم جل، هو مستحضر الحواجب كريمي وفي نفس الوقت لونه تقيل كده. في الفرشه تركبيها كده وهعمل ايه، هتقل من اخر الحاجب عشان يديكي سموكي افكت للحواجب. ما اعرف ايش اقول لك. يعني ده حاجه لسه ما خلصتش لسه. احس ان الحين تغير الحواجب غير والله. بس هستعمل الهاي براو بنسل، هو قلم الحواجب بيرفع الحواجب لفوق وينظفهم لك وبشكلهم حلو جدا. اكثر برودكت حبيته بالبيوتي روم هو الهاي براو، لانه بحسه كتير بيوضح الحواجب بيعطيهم شكل حلو. صح؟ حتى لو ما بدي احط شيء بحطه بيعطي لمعه حلوه. انت مش عارفه يعني عارفه بجد والله مش عارفه اقول لك ايه عشان انت عارفه كل حاجه خلاص. شايفه مستحضرين حواجب بس خلصنا لك اللوك كله. أريج الميك اب كتير حلو وشكلك بياخد العقل. انتوا صبايا فيكم تشوفوا الميك اب لوكات بالفيديو الجاي، وبدي اذكركم انكم تكتبوا تعليق ايجابي تحت بالكومنت سكشن حتى تقدروا تشاركوا بالجيف اواي، وحنعلن الفائزه على صفحه بنفيت ميدل ايست على الانستغرام ستوري. ديروا بالكم على حالكم ونشوفكم بالنكست وان. باي جايز. والله العظيم ما شفت. صبايا بدي اذكركم انه نحن لازم نقوي وندعم بعض، وما تنسوا كمان تعملوا تحت اشتراك بقناه بنفيت ميدل ايست وتضغطوا هون حتى تشوفوا مزيد من الفيديوهات. بحبكم كتير. باي باي.